صباح الخير المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ يا ربي تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. كيف ما تشوفوا معايا خوتي، راني بديت معكم هذا الفيديو من الصباح. بغيتكم تشوفوا معايا هذا المنظر هذا الزوين. شوفوا تبارك الله، طلع نبي الدنيا شحال غزاله، واحد الطبيعه ما شاء الله عليها. فين ما دورتي عينك ما شاء الله الدنيا خضراء غزاله. الله يا ربي على العروبيه شحال فنه. يعني الانسان خصو مره يمشي للعروبيه. العروبيه تريح القلب والله العظيم. بالنسبه لي بعد انا تنفرح بزاف من تنجي للعروبيه. مني تنجي للعروبيه تنفرح بزاف، تنحس بواحد الراحه النفسيه الحمد لله. يعني تيشوف تبارك الله هاد الخضوره وهاد الدنيا غزاله صلى على النبي. شوفوا معايا تبارك الله. ودابا راه باقي الصباح، يعني باقي الناس ناعسين. انا فقت غير انا ومرت لوسي، فقت انا ومرت لوسي باش ناضت باش غادي توجد الفطور وتوجد المسائل باش غادي نفطروا ان شاء الله. اما عقوستي والوالده وخالتي كلشي باقي ناعس. انا ومرت لوسي اللي فايقين دابا. وجيت انا تنصور لكم شويه في هذا الجو ديال الصباح باش تشوفوا الدنيا كيف دايره. شوفوا معايا المشاهدين تبارك الله، صلى على النبي يا ربي على خضوره. فين ما دورتي عينك ما شاء الله الدنيا خضراء وغزاله صلى على النبي. الهيها في ديك البلاصه كاين الواد حتى يفيق راجلي ان شاء الله ونهبط انا وياه لديك البلاصه. ما بغيتش نهبط بوحديتي، تيفيق راجلي ووليداتي ونهبط انا وياهم نصور لكم ان شاء الله تمايا. شوفوا دايرين في هاد البلايصه هادي. اشنو مالك؟ يلا انا غادي نخليك يلا. ما تقلقش صافي. كيف ما تشوفوا معايا راه باقي الثقيل، باقي الناس ناعسين. انا تعجبني هذا الجو ديال الصباح، تيحمقني هكذا هذا الجو ديال الصباح،
تيكونوا الناس باقا ناعسين، وكاينه غير هكذا العصافير والطيور هكذايا. تيكون واحد الجو سبحانك يا الله، واحد الجو غزال ما شاء الله يا ربي. امي صباح الخير، نعستي مزيان؟ الحمد لله. صحتي وانا لاباس عليكم؟ مزيان الحمد لله، نعسنا مزيان، هضرتو فريق شويه الحمد لله. الجو زوين تبارك الله، اسمع طرينا تبارك الله، اختي زوين العرض صحيحه تبارك الله. انا تنطوي فراش هكا كيف ما تشوفوا المشاهدين، مرت لوسي راه دازت باش تتقاد لينا الفطور. هنايا راه خلطات سميده غادي يدير لنا الحرشه. تصب لينا حريشه ديالها تتجي يا سلام، تجي حريشه غزاله صلى على النبي. هايدا حطيت الحريشه تطيب، ونجي نبرقق هنا شنو كاين. هنا كاينه بيضات، شوفوا معايا سلقات بيضات هنايا. هنا دايره الماء تيطيب باش تعمر اتاي. وها فطورنا وجد. شنو وجدت لينا مرت لوسي الفطور؟ هادو هما الحريشات اللي شاركت معكم البارح، الحريشه اللي طيبات. امي راه حاطه بقوله تفطر بقوله. راه بقوله مع الصباح، وبيض مسلوق، الزيت، الزيتون، العسل. انتم المشاهدين ما كاينش احسن من هذا الفطور صحي. هانت والبقوله والزيت البلديه. شوفني سعديه تغاشى عليا. سعديه عمتي.
لازم نشد. الدجاجات قاسم تياكلو، كانت مالك والي تيوكلوهم. شنو تعطيهم الزرع ولا شنو هذاك الشيء؟ خبيز الزرع. الزرع. خليه تستوي خليه تستوي. ولد خلي شوي خلي باللارج. عطيتي الخبا وليدي نقل جيب شي زوج زراير راه تشري لهم. والله 20 ايوا شنو نقول واش ضغطوك الخطره وليد راه غتوريه لي عطيه الزوجه. ماشي في باللارج. شنو تيقولوا ليه؟ شعب المهم تو حنا ترجيلتو عاود تقولوا له؟ الراس قاقا حطوا لي داتو التقا مشى يصيد الحدل ضرباتو شوكه الرجل شعب المهم تو دارت له حنيمه برجيلتو قال قالت له سير المغموره بيع عليك هاي دوره والصباح سير لعب الكوره. هذه اغنيه على باللارج. جا عينك حلاوجه مقار وقلت السيف ما نسيت عليك السيف الحليليفه امك التليليفه. ايوا ها انت سيدي باللارج تيغنيو عليك. المجدو بالله. هذا لا شوف فين خالتك كل جنة على صباط فين هذا اجي ولدي عاجبو الحال خدام تيلعب مع الفليرسات. مالك مصدعنا انت مالك مصدعنا خدام تغوت. تيغوت على الدجاج تيجي الدجاج حداه تيغوت عليه. حنا غادي هابطين الواد، عندهم واحد الواد لتحت غنمشيو باش نهبطوا له. سناوني بلاتي. غزاله الدنيا يا خواتاتي، عرفتي الدنيا ما شاء الله فنه. ماما راه الواد فين تيبان راه هو لتحت. دابا حنا غنهبطوا له. كنا نهبطوا من جايه امي
ها يلا انا نتسناها هنايا، قول لها تجي. عرفتو الجبل اللي طحنا نمشيو. شوف البلاصه غارقه. شوف خصو راه امي جايه. في الاول قالت لينا غير هبطوا ما غنهبطش. شويه تنادم معاها الحال، قالت لينا تسناوني بلاتي انايا غنهبط انا نمشي معاكم. انا بغيت نشارك معكم هذا الشيء اخواتاتي المشاهدين، بغيت نشارك معكم هاد المناظر الزوينه، هاد الطبيعه وهذا الشيء صلى على النبي. اي حاجه بغيت نشوفها في هاد البلاصه الا وهكذا نشاركها معكم ان شاء الله. ها يمكم رحمه المشاهدين. رحمة جات بين النوار تصورات. ها هي امكم رحمه يا لاله خدامه التساره. خدامه التساره تتشوف هاد المنظر تبارك الله. منظر خلاب غزال تبارك الله. عندك واحد الناس جاي خليه يدوز. خليه يدوز. دايز واحد الراجل من هنايا نكحز من الطريق باش نخليه يدوز. يا قولي عمي انت الاول. ها مسكين قال لي صوريني صور عمي. والله عمك هو الاول. وعليكم السلام. مسكين قال لي صوريني. نير مسكين وغادي يتقدى ولا يتسوق ولا. امي صابت بقوله كرهتي معك شي موس بعدا باش تقطعي. لا موس قطعها بيدي. تقطعها بيديك ولا تبغي موس تقطعها زوينه. شحال غنقول امي صابت البقوله دابا صافي صابت. زوينه باغي تتقطع. صابت غيوانها وزوينه طريه. نشوف امي. زوينه ما شافها ما والو. شوفوا يا المشاهدين صلى على النبي. شوفوا بقوله شحال غزاله. ها انتوما ما شهيتكم. شوفوا تبارك الله على خير على خير. شوفوا ملك سيدي ربي. خدعه مخيف. شوفوا امكم رحمه اش دير. كنخوي الصنادل باش نتمشاو. ها غادي هكذا ولابس صنادل وعمروا لينا بالغيس ولاو تيزرقونا. تتخويهم دابا هكذا من الغيس تكرطهم. كندير نيطواياج. باش ما يزرقوناش. كندير نيطواياج. لا تمسح صباطي تا. هاد الغيس. حنا عندنا العروبيه وين ما فيهاش الغيس. شكلي مع قبيله صبت واحد شويه ديال الشتا، طاحت الشتا والارض فزقات. مني فزقات الارض عندهم سبحان الله العظيم هنا الارض من تتفزق بحال الغاسول. قلت لك بحال الغاصر تيولي فيها الغيث. وداك الغيث دابا اللي ما مولفش ما يعرفش يتمشى فوق منه، بنادم فوق يتمشى بيزلق. انا تزرحت. وين يا بنيه تزرحتي في رجليك. غزاله الدنيا غزاله ما شافوا عويناتكم تبارك الله. مرحبا بكم داخل المغرب وخارج المغرب. الدنيا واعره صلى على النبي. كاين ما يتشاف صلى على النبي، كاين ما يدار، كاين ما يتمكن، كلشي كاين صلى على النبي. هاد الخير عام حجلجه هادي عام حجلجه. شوف عايشين في عالم خار تبارك الله. يلا ملوكه شو ديري؟ شحال صحيح؟ دي قاصح. تبغي شي تقطع قاصح؟ انا تقطع شي. تبارك الله. شوفي الناس تيشريو، الناس تاع الورد تيشريو بالفلوس. هما عندهم تبارك الله موجود وحي ربي. صفر. لوين نديرو صفر. صفر في الخضر هنا في الواد.
ها يلا حسبت لك دقيقه خديتها. هذيك بقوله اللي قطعت امي خداوها ليها الغلم هذا هي الغليل مال دقيقه. جايه هزها مالي وصلت حدا الغلم شافتها هزها وهي كلها تجمع عليها خداتها ليها. خاصكم ما ديروا كلا ديال القيقيله. انا قاعده نقطع فيها بالوريقه حطيتها نسح صباطي كلاوها. ايوا خليهم مرحبا بك. يلا الا كلاوها مساكن ومخلين الربيع. والربع زعما موجود حداهم خليش نقول وبغاو هذيك اللي في دمهم رحمه. هضريشتي مع رجالك. هضري مع رجالك كلاونيه بقوتي. عمرها ما صبات. راه والد ومالك فين مشاو؟ هبطوا للواد راهما تيلعبوا في الماء. اوه عندك مزلق هادشي اللي هنا تيزلق. شوف البلاصه فيها الغيص. اوب اوب اوب. شوفوا معايا هاد الواد العنبي ومازال مولف تيكون عامر. عرفتي تيكون عامر وجيت لهنايا هكايا على برا فين واقفه. دابا قال لك حابسين السد مولف تيكون عامر. شوفوا معايا مالك ووالد هما دخلوا لداخل تيلعبوا. عندك تزلقوا عندك تطيحوا. الله يا ربي انا تيحمقني هادشي تيحمقني هاد المنظر وهادشي هكذا والله العظيم. انا بغيت ندخل معاكم. عندك تطيح. قطعت الواد والي قطعت الواد والي انا عارف واحد الورد خالتي زهرة يلا خالتي زهرة فين غاده شوفوا امكم رحمه شوفوا قلت لك تغرقي. شادي الصباط. هيدا سنادل عاد دغلي راه قلت لك ولا انت داخله بصابوك. ايوا ويلي والصابون انت غتدخل ويلي غتخرجي على الصابو واش دخلتي به. غنغسلو ها انتوما داخل شويه باش تخسر. ما كانش راك تدخلي بالصابو راه انت غادي يتحل غيتخسر. يلا خاف شويه شدي غنمشي ليا. الله الغسول هذا غسول شوف الحجره ماشي زوين. لعبنا يا المشاهدين مزيان في هذا الواد حتى انا دخلت ولعبت مع الدراري.
مع مالك ووالد. غنطلع من هذيك. والله ما سخينا نخرجوا من هذا الواد هذا. مازال داخله. خلنا نلعبنا والله العظيم. ماما ماما مم. يلا يلا. شوفوا يا المشاهدين الغاليين ديالنا العزاز علينا، تنهدي لكم هذا الورد هذا، كل من هو واحد تنهدي له هاد الوريدات هادو اخواتاتي. هذا لو تاكل. امي عيات. حطيتها لتحت ولا رجعت طلعت صافي عيات. زوينه. وين الغيس تبارك الله بحال اي فران مع الثلج. الغيس تيزلق ما عرفناش ليه. يا غزاله يا بنيتي ما شافوا عويناتكم صلاه النبي. هاك هاد الورد هديته للمشاهدين وعطيته لي. هذا نقدموه للمشاهدين ديالنا خوتنا داخل الوطن وخارج الوطن. شوفوا الخير تبارك الله، شوفوا الخير اللي بغى يتمتع يجي دابا تبارك. دابا ما شنو هذا، شنو هذا الصفر، شنو هذا عثمان؟ كاين جرنيج وسميتو كاع. اللي هذا شنو عاد هاد الصفر شنو هو؟ لا ما مدروعش. عب وحده. هاي عب وحده. خيرات تبارك الله، خيرات تبارك الله يا رب. جرني شي تنكل؟ ما عرفاش. لا سليلي. تا هو ما عرفتوش. واجي نوريك. زيدي ورينا تسليلو. اللي قلنا. مسليلي والجرنيش، حنا غنمشيو نقطعوه. واجي ندخلونا مصرفين. هذه الزوينه. ندخلونا. الفول تبارك الله، شوف الفول. يا عندكم هذا الفول تاعكم؟ لا. اجي اروح الدرس. ساره باقي ما دايرش الفول. شوفوا يا المشاهدين، شوفوا شوفوا على الدنيا شحال غزاله ما شاء الله، على طبيعه على ورد يا ربي. مالك دخلي بنتي دخلي تبعي عثمان. عثمان راك دخلتي لداخل. ما انت تلقني. الفول باقي ما ناضش، لا لا زها وكاين باقي ما حط. باقي ما فيش الفول. ماما لا تدخلش انا نتخبى ما نبقاش. على خير تبارك الله، شوف على خير، طلع عندي خير سيدي ربي الحبيب. لا تخبيتي. عرفتي الصاحبي فاش يدخلوا وسط داك الربيع، عرفتي الصاحبي تيتخباو ما تيبقاوش يبانوا في وسط منا. غير دخل يا والد، الصباط زلقني بزاف، نحطو ينشف. غير دخل ماما. نخليه ينشف لي الصباط انا. انا وليت حفيانه دابا. دخلي سيري دخل تبعيهم. شوفوا مالك. خير يا طلع عندي. فين هو سليلو؟ فين سليلو؟ سليلو شوف هاد سليلو. بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله. خير تبارك الله. شنو لقيتي تما؟ شنو قطعتي؟ حجلوج. دخل مامي دخل وليد. غنجيبك غنجيبك. شوفوا عثمان ما بقيتيش تبان ليا صافي. تكلم. فينا. ورا ربي غباني. والله الا ما بقيتيش تبان غبيتي. ولا تراهم. فين سليلو؟ انت سليلو؟ هذا الجرنيج. سليلو كذا. هو هذا السليلو. الدنيا غزاله ما شاء الله. انتي ساكنه في فاس؟ انا قنيطره انا ساكنه حنا في قنيطره. ياك جيراني. واحد البنوتات جاو عندي، ثم جايين ضياف هنايا وجاو عندي. دابا شي تتشاف. زرير. شافوني هنا وجاو عند مالك بنتي. جمعة الناس يصليو. احنا نطلعوا ان شاء الله باش نصلي حنايا. هاك الحجلوج ها زيد. قطعي لنا مازال صافي نقطع داك شويه. قطع لنا لنا داك الجرنيش. شنو هو؟ قطع لنا هذا تاكل. هذه حجلوج خور. هذا شنو سميتو الجرنيش هو هذاك. قطع لنا مازال. غندوق. من جيك شوفوا هذا سميتو الجرنيش ياكلوه. ندوق بسم الله. كول يلا كول. زوين. هو فيه شوف. ما تزيالي هاي زوينه كليتو زوين. انتما ما تعرفوا لا حجلوج لا حجلوج. انتم ما تعرفوا والو. قطع لنا عثمان قطع.
هار نصايب هار نجوع بحال هذا. والله الا زوين. دخل خط علينا دخل. دير لها بحال الخرشف. ها يا راه تمشي معايا ملي راه كاينه الطريق تما كاين موجود. فين؟ هي فين تصلي الدين كيأذن. اي الصندوق قاعد تخلينه. باين هذا. الله يا ربي شوف هاد البلاصه كي دايره صفراء. ما شاء الله يا ربي ما شاء الله. هتروحي في اليوتيوب. شنو هو والد؟ شوفي مالك هاد البلاصه تكون صفراء. لا والد ويلي راه مشى مع عثمان. دخلي ولكن تكون تاني شي حفره تما طيحي حيدي بحالك. قلت لها دخلي شو وليت. كانت كاين عربي على باش شوفي ديك البلاصه كي غارقه لهيا. لا ما كاين تما ما كاينش شي كاين تما عربي. تما راه تخشى ما تبقاش تبان. مالك خلينا امك راه تنبقات حاطي صباط. مع فزق لها هي الغيط حيدات ومشي نشوف. خالتي ولدك والد ما بقاش والد والد غبا. والد فينك؟ زيدي فيه. فين والد؟ صافي مبقاش يبان سامحة حبيبه. شوف والد غارقة. أنا غارقة. كنت هسه شنو سميتك؟ مالك؟ كنت هسه ماما أنا غارقة. ماما أنا غارقة. لا ما تدخليش شوفي تما راه غارقه مالك. عادي عشوية هي ما تبقاش تبان. وعندك كاين شوك و لحظة نغسل ما عنديش مال. هذا الورد هنا هو. أنا عطاني شي خليدة. لأن هو أنا عنطر. هاي اللي بغيت تهوتها. والد فرقت عليهم كامل. ويلي صبويا غيطيح لي. ماما ما بقيتيش تبان ليا صافي غرقتي وسط الورد. عرفتوا ما شاء الله شوفوا الورد. ولدي تيدخل تما تيغبى ما تيبقاش يبان. دير باي باي من تما والد هكا. شوفوا السيده فين دخلت عرفتوا غاده. حتى بان لي غير هكذا وجهها والله تخلعت. سحبني شي حاجه. خلعتيني والله تخلعتيني. انا غاده انا والبنات نهضر انا وياهم حتى هكذا خربشات. سحبني شي حاجه تخلعت.
يا غزاله تبارك الله، ما يشوفوا العوينات، الدنيا خلابه تبارك الله. عثمان قطع لينا الجرنيج. عييت وخشيت هنا تجلس، عييت وتخشيت هنا في الربيع. شكرا عثمان. صافي الله نقيو لينا نقيو تبارك اليوم. الله، شوف تبارك الله البلاد ديال نسيبتي الخيرات، هذاك شنو هو ولد ليش هي وجيرانها صلى على النبي الله يحفظهم. خير تبارك الله خير. بارك الله. هذا هو سليلو، عرفت سليلو؟ عرفت يعود من جا. هذاك كيدك وكيف ما تشوفوا معنا دابا مرت لوسي وجدات لينا كسكسو، ها هي تتحط باش نحطو نتغداو ان شاء الله. شوفوا معايا مريقه ديال كسكسو صلى على النبي، تتبان خاطره وزوينه، وكسكسو ديال البلاد فاتلينو على يديهم. تيجي شهوه منه هاد الكسكسو هذا اللي تيصايبوا على يديهم. حجيبه شكرا الله يعطيك الصحه، سمحي لي انا ضربناك تماره معنا اختي. تعدب. شكرا اختي، انا تبحيت مشى لي الصوت. لا داب لا والو، مرحبا بكم. شكرا اختي سمحوا لي انا. لابسه الزرقاء. وها هي القصريه ديال الكسكسو ديالنا تبارك الله تتشهي. سمحوا لينا المشاهدين الا تشهات شي وحده شي موحمه كتسمح لينا. دايره فيها الفول، دايره فيها الحمص، تتبان شهوه منها. كيف ما تشوفوا المشاهدين بعد ما تغدينا وارتحينا دابا ان شاء الله غادي نمشيو عند لوستي. حنا غاديين انا والوالده خالتي عكوزتي نمشيو عند لوستي نشوفوها حتى هي. هذا واتسبو، هذا من هنا دابا غادي في القنيطره، هذا هو الواد اللي تمشي هكذا اللي في القنيطره، وهذا هنايا. شوفي البوكا تبارك الله كي جاي. بان راكبه في الطنابير ما لقيتش كيف ندير. ماما دابا دخلنا عليه نهربوا. ولا شنو بنتي راه هذا الجهد قاع فين بنزل. ديروا بين الحواض نتاع الصحافه. شوفوا انا عارفين تنشوفوا فيه. احنا وصلنا عند لوستي، احنا وصلنا لعندها للدار. كيف ما تشوفوا معنا المشاهدين بعد ما دخلت عند لوستي رحبوا بينا وكبروا بينا الله يكثر خيرهم، ودابا راهم دخلوا الكوزينه باش يوجدوا كسكروط. هنايا راه الاخت تصايب رزيزه، شوفوا طلع البنت تصايبها غير بيديها، رزيزه ديال اليد هذه.
غتبقاي تخدمي حتى ترقق. شويه ماشي بزاف. وهنايا تتخبز الرغيفات. شوفوا معايا، شوفوا الصلاة على النبي، شوفوا بنت لوسي الصلاة على النبي. قلت لهم بنت لوسي بنت لوسي الصلاة على النبي الحداقه يا لاله. قلبيها تبارك الله عليك. ها هما هنايا طيبين. شوفوا معايا الصلاة على النبي رقيقين ومحمرين على مزويناتهم. وهنايا داير البغرير. شوفوا معايا البغرير الصلاة على النبي. والبغريره يا بغريره هذيك لا وحده بيعاود الاخرى. صلى على النبي عليهم يعاونكم اختي. حداقه بعدا هذا كل وحده شنو تدير. هذه تدير المروي، هذه تدير الرغيفات، هذه تدير البغرير كل وحده باش مكلفه. وهنايا نسيبت لوستي تتنقش. فاش جينا لقينا لوستي تتنقش ليها. شوفوا معايا النقش ديال اليد، هذا غير النقش ديال اليد صلى على النبي. شوفوا معايا كيف داير، نقيشه خفيفه وزوينه صلى على النبي. بصحتك بصح النقش. شوف بقيرات. شوفوا صلى على النبي النقش. هذه راه بنت لوسي بقى غير صغيره صلى على النبي، هكذا غير صغيره في السن. شوفوا صلى على النبي تخرج من يديها. راني ما بغاش نزيد، حسيت بيه شد فيا، راني ما بغاش نزيد قلت لها. شوفوا مالك حتى هي صلى على النبي، حتى هي نقشات. شوفوا النقيشه مالك، عجبتك النقشه دارتك فرح. لا لا قد يدك تخسر. تلقيها نير. ها انتم المشاهدين، ها هو كسكروت ديالنا عند لوستي. داكشي اللي كان تيوجدوا لنا قبيله، الرغيفات، البغرير، العسل، الزبده، الحرشه. هنايا لوستي تدخوي اتاي. المشاهدين احنا جايين بعد ما درنا كسكروت. الله امكم رحمه عيات. درنا كسكروت عند لوستي وقالت لنا يلا نهبط لكم الواد تشوفوا شويه الواد وتشوفوا الفيرمه ديال الليمون. الدنيا زوينه غزاله، ولكن الغيس ما عرفناش ليه. ما عرفناش نمشيو في الغيس. ماشي مشكل، نزلقوا ونطيحوا نطيحوا ونوضوا اش خلاوها. شي زوين. المهم هي نشوفوا الدنيا. انا غادي نتقلب دابا. عيني عليها طيحي لنا التليفون. هاريدك ملي غندوز هاريدك انا كنفوت الشلابه الفوق. يعني زوينه صلى على النبي. شوفوا الصلاة على النبي، هاد الفيرمه ديال الليمون. الصلاة على النبي يا ربي. شوفوا الصلاة على النبي المشاهدين، شوفوا الصلاة على النبي الليمون تبارك الله يا ربي. الصلاة على النبي، شوفوا تبارك الله. الراجل مسكين مول الليمون تيقطع علينا الليمون.
شوفوا طلعن بلوستي فين تدير الليمون. الراجل الراجل تيقطع الليمون وتيعطينا مسكين. الله يكثر خيره. شكرا. عزيز قطعتي شي ليمون؟ انا تنقطع الخيرات ديال الليمون تبارك الله. شي طلعن بي على خير. اللهم بارك. نقي نقي لي شي وحيده نقي. نهار كبير هذا. ربي يخليك اخويا. بعد الحمد لله في الماء مشينا تيكبروا بينا الناس الحمد لله. ايوا الحمد لله. نقي معك شي ليمون يا عزيز نقي. صلاة على النبي رب الدنيا غزاله ما شاء الله. ايوا امي كي جاك الليمون؟ انت الخير تبارك الله. انت الخير الله يحفظوا المواليك. شوف الخيرات تصلح بخير سيدي ربي. شوفي تبارك الله. يلا قطع عمري لنا واحد الخنشه ديال الليمون نديوها معانا قطع لنا السيد تبارك الله. راه نوجدوها رمضان. قطعنا حنا حاطين ترجعوها الاخر في حجر الضاويه. نوجدوها سيدنا رمضان ان شاء الله. تبارك الله عمر لينا. راه نشربوا في العصير في هذا رمضان ان شاء الله يا ربي. تبارك الله يا ربي. لا غنمشيو نشوفوا الواد. بارك الله. الله يحفظه هو ومالي هذا الخير تبارك الله. قالت لي ديال من البلاصه قال لي ديال الله سبحانه وتعالى. اي حاجه ديال الله سبحانه وتعالى. الله يرزق غير الصحه والسلامه. صلى على النبي. الغروب الشمس تهبط. تيقطع علينا الحامض. ها الشجره ديال الحامض. هكا الدار. نشوف. ها الحامض صلى على النبي. ما تبقاش تطيحوا. حلي فوت. شوفوا الحامض. تقطع لك خير سيدي ربي ما شاء الله ما شاء الله. صلى على النبي. الدنيا غزاله تبارك الله. صافي يا ولدي الله يسهل عليك. صافي يا احمد. جينا الواد. اجي مالك؟ اجي مامي. اوب اوب اجي. جينا هبطنا للواد. هذا هو الواد اللي تيكب عندنا في قنيطره في واد سبو. هذا هو واد سبا. هذا هو دابا راه غادي من مكناس حتى القنيطره. هذا الواد هذا. عندي يا ربي كتنساي الهم واللي فيه. الله قاصر تبارك الله عالم خر. عندي هلا عاد مشاو قدامنا حنا جايين. غيكون فيه الحوت. راك فيه الحوت. فيه الحوت. ها راك فيه البوري وفيه ماتش اخر. الواد فيه الحوت هذا. مشينا تبارك الله. يلا يمشي. ايوا شتو بنياتي ما يشوفوا عويناتكم. تمنيت كل حبيب يجي لهنا ويشوف هذا الشيء تبارك الله. هذه المناظر كل حبيب وكل حبيبه وكل كلشي. شوفي شجره الحامض حداك والليمون. الواد هالما غادي تيكب من حداك. خيرات تبارك الله. الليمون قطعي وكولي. شي الخير موجود. صلى على النبي. ها الراجل قطع لينا مسكينها بحجورتنا. ها في الميكا. قال لنا مسكين ديك الساعه قال لنا كون شفت معاكم شي صاك كون عمرتو لكم بالليمون. ما تحبش كاين هذا الخير.
لا انا قالت لي لوسي، قالت لي راه هبطي الجنان ديال الليمون، وكما جنة تحشى في يدينا، ولكن صلعن بيه غاديين برزقنا الحمد لله، داكشي اللي مكتب لينا غاديين به. ودابا بعد ما شلنا هاد المنظر هذا وجينا عند لوستي، غاديين ان شاء الله دابا باش نرجعوا عند عكوستي ان شاء الله. والله ما سخينا بهاد البلاصه، ما سخيناش بهاد الجو، ما شاء الله صلى على النبي. راجلي تيقول لي يلا بارك يلا، تنقول لي عافاك غير شويه شويه ونمشيو للدار، غير شويه ونمشيو. ما سخيناش نمشيو، والله ما سخينا نمشيو.